القول لا أنف أدم يجعل
القدوة الله من شهيرون أنت لي بدر كبير قد سير الوسط مني يجعل الليلة تغدار يا حياتي وادعيني صار لي الحيق حياة وضع عقلي والدين الله لا إله إلا الله.
حديثها وإذا سكرت ففيه
لسان بالشكوى نهجي جئناك بقلب منكسر ولسان بالشكوى نهجي يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج يا خالقنا يا رازقنا قد ضاق الحبل على الودج يا خالقنا يا رازقنا قد ضاق الحبل على الودج يا رب بهم وبآلهم عجل بالنصر وبالفرج رب بطه خير أمل رب بطهالة خير أمل جسمك وها من نساء تعمل جسمك وها من نساء تعمل جهد رحمنا بالعفو لنا جهد رحمنا بالجمع لنا الله العظيم.